سزز مسز thank you سام هيرلي. شلونكم متابعيني؟ شخباركم؟ مشتاق لكم وقد ما مشتاق لهايشتنا الصغيرة، يا بعد بجاجين قلبي، يا بعد ذبانات خاصرتي وشلاويها. سزز مسز thank you سام هيرلي. تحياتنا لكل شابة عراقية تتابعني، تحياتنا لكل مرة عراقية تتابعني، وتحياتنا لكل عجايزنا العراقيات، وتحياتنا إلى كل شبابنا العراقي. سوي لي مشاركة للبث المباشر مالتي، وتحياتنا إلى كل شاب عراقي يتابع البث ويسوي مشاركة للبث مالتي. تحياتنا إلى أخواننا بالنجف، تحياتنا إلى أخواننا بالبصرة، تحياتنا إلى أخواننا بالعمارة، وتحياتنا إلى كل أخت عراقية عايشة بالعراق أو خارج العراق. أتمنى روح تصير تبسي دياي وبيض. ليش منتي لمحبوب؟ شوف القدلة اليوم قاتلة، القدلة اليوم القدلة باراشوتية كفيل. اليوم جاي كام بمهمة عراقية، واليوم أريد أسوي تحدي، يا أنت مغالبيني يا أنا غالبكم. وأتمنى من كل واحد يتابعني يسوي له مشاركة للبث مالتي على مود يتابع ويتونس. خلنا نروح اجيب اللي عفوا هذا السطل مال الماي مالته، وان شاء الله جايكم. يلا شباب المشاركة، شوفوا القذلة سويح لي اليوم ضام الباقات وطلع الكم هاي، شوفوها بزعانيف. ويلي يا ربي، العب موش قذلة. سعفايا كفيلكم الله. ها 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 هشيكم. عيني لا خشبي البريج واطلع من البلبولة، عيني لا خشبي البريج واطلع من البلبولة، وعيني لا خشبي البريج. من هلك جص مع العقادة، من هلك جص مع العقادة، من هلك جص مع العقادة، من هلك جص عقادة. شزيز مسيس شزيز مسيس. اخ بوي حالاتها موش دب. بوي شلعة الثادي. اخ يا ابوي. هراويو سام ثانكيو فان ثانكيو سام هيرلي. شباب المشاركة بعد عيناكم. بويا خلنا نقرها لفوق. بويا فوش اليوم متارستها ترس، هي كانت عليها دعوة بالمطبخ هاي. موش دبه. يلا حبايب قلبي المشاركة للبث. يلا تفاحات قلبي، يلا بجاجين معدتي، يلا يا بقات قلبي، بقة بقة. ولكم كل هاي القذلة، هاي القذلة مزعاني تشوفوها ما اسوي لها مشاركة. والله واسفة، والله واسفة، واسفة وحيف عليهم. شني خايفة غير انا ضاغطهم بهاي قذلتي، ضاغطهم كفيلكم الله. اللي يريد يصعد يكتب لي رقم 1 جوا. يلا شبابنا، يلا شبابنا العراقيين، يلا حبايب قلبي، هلا بيهم. وبيض وكلنا لفاريخ متابعين. انا والله دخلت بيكم بالعباس، يتابعونا 50,000 ويشاهدونا 500 واحد. خبينا الله ولحد عليكم، الله ولحد. والكم كل هاي عباد الله تشاهدني، يشاهدوني بس 500 نفر. من بعد ما افتح بث مباشر هنا، اروح افتح بث مباشر باليوتيوب احسن لي. بعد ماكو بث مباشر هنا، اروح افتح باليوتيوب. كان ادري عين مالتي ما تقولوا لي ويلي يا ربي، ويلي يا غرضان معدتي، يا طرقاعة قلب وزرازيرها. تحياتنا لاحمد امان، وتحياتنا لاهل بغداد، تحياتنا لك حمودي وانت ببغداد، تحياتنا لأحمد أمان، تحياتنا إلى كل بنية عراقية، تحياتنا إلى كل شبابنا العراقيين. شباب أنتم جاي تتونسون وجاي أونسكم، وتحياتنا ألف تحية الحسن صبري، تحياتنا البيت محمد طماط أبوي على راسي، تحياتنا لهم من الأسكان الصناعي وهم بالشموخ على راسي بيت محمد طماطة منورين. تحياتنا الحسن طماطة، تحياتنا العباس، تحياتنا لهذا ابن اخوهم اللي يذبح دياي. الناصرية الناصرية. اللي يريد يصعد يكتب رقم 1. ويلي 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 ويلي. انا كان قبل الدنيا كان نصرة البدر يجينا للبيت، ايفان ناجي كان 24 ساعة غدياته هنا، تيسير السفير، غائد حلمي، كانت كلها هنا. الفنانين كانوا عندنا يشيمون او غداهم وعشاهم وريوكهم كله عندنا. شزز مزز فان thank you. ابويا جاي يصعد كم بالعباس ما حد جاي يصعد. كان شو اسوي لكم مثلا؟ امد لكم سفايف، امد الحبال واصعد كم بيها. سووا لنا مشاركة يلا. ليش اشق الفارينة؟ بس هي هاي عندي توني شاريها ب1500، اشقها واخلي البث هنا هسه يشعوط ويلعوط. تحياتنا لك حمود امان بعد قلب الغالي. اخ ابويا ظهر قام يعني من وراكم ومن ورا سوالفكم. ولكم عنده 50,000 يتابعون بس 800. ولكم الله بلحد، ولكم الله بلحد. بالعنى بالكرك بالعباس هي بالكم الكرك اكسركم هسه تكسر واطلع ضيم الله بيكم. هسه يقولون نريد نصعد. يا صاعد كان يا يضحك عليكم. ويلي يا ربي، 50,000 يتابعوني بس 800 نفر، والباقي بردها مع المرضى. ويلي يا الحمزة الشرجي، ويلي يا الدولي، ويلي ويلي. خلنا الغي هاي الدعوات الدازينها عم يدزون لي من جديد. شبابنا العراقيين حبايب قلبي، عصاعيص معدتي، زنابير قلبي، زنابير قلبي، زنابير قلبي. ما سوونا مشاركة للبث من فدوى روح الزنابير قلوبكم. ويلي يا ربي ويلي، يجون ويتونسون ما حد لا يسوي مشاركة، لا يتفاعلون، لا يتماعصون، لا يتماطلون، لا يتكامشون، لا مسهر، لا عبيد، لا ناصر، لا شمخي، لا طعمه. أدري والله أنا ترى بزعت أرواح منكم المشاهدين. يعني المنشور مالتي ما يوصل 5، المنشور مالتي ما يوصل 3000 تعليق. يعني أنا بزعت روحي، يعني مونسكم. والشعيب حارك أنا خرطت هاي العصابة مال أمي. والله لو تدري بي أمي ماخذ عصابتها. ويلي يا ربي شحلاتني ضاغطهم. شوف القدلة، القدلة ما أدري شنو شكلها، صناعتها ما أدري. هسه مو جاي أصعد بيك.